مرحبا، اهلا وسهلا فيكم بهيكرجي. دايما بس يعرف العالم انه انا هاكر، اول سؤال بيسألوني اياه كيف في اسرق فيسبوك؟ ودايما بيكون جوابي ما بتعاطى بهالامور، لانه في كتير طرق وفي كتير محلات، بس مبدأ السرقة غلط ان كان اونلاين او اوفلاين، وهيدا شيء لازم كتير نفهمه. ولكن في طريقة انا اكتشفتها ممكن تعرض على الاقل واحد من الاشخاص الموجودين على الفيسبوك عندك للخطر. وهيدي الطريقة لأول مرة بالعالم حدا ممكن يطرحها، منا مطروحة بأي مكان، هي purely my discovery. وبنفس الوقت أنا رح أشرحها اليوم مش لحتى أعلمكم كيف تسرقوا، لحتى وعيكم وإلكم كيف تحموا حالكم. بتمنى تشاركوني بهذا الفيديو، وأكيد رح نبلش الشرح. بس أول شغلة بتمنى اللي حتشوفوه هلأ ما تستعملوه لقصص منا أخلاقية او ما بتمثل القيم اللي نحنا بانيين عليها هيدي الشانل. بتمنى تشاركوني وخلينا نروح. في كتير طرق بنقدر فيها نعرف الانفورميشن عن الناس اللي نحنا فريندز معهم على الفيسبوك. المشكلة الاساسية بهالموضوع انه نحنا ما فينا نعرف الا الانفورميشن اللي انتو بتشاركوها مع غيركم. انا عندي على الفيسبوك اكاونت اخذت كل الداتا تبع ماي فريندز واستعملت تول ما رح سميها لحتى ما اخلي الموضوع كتير obvious، وهيدي التول عملت لي جنريشن لهيدي الاكسل ليست. هيدي الاكسل ليست فيها بيسكلي الاي دي تبع الفيسبوك تبع رفقاتي، الايميل اكاونت الببليك، يعني اللي انتم سامحين في عندكم فيتشر على الفيسبوك فيكم تخفوا الايميل او تعملوه فيزبل، الاونر اللي هو صاحب الفيسبوك، ستريت ادرس طبعا اذا انتم سامحين العالم تشوف ستريت ادرس تبعكم او لا، الفون نمبر اذا انتم سامحين بهالموضوع كمان، الجندر بظن هون لازم تسمحوا لكل العالم تشوف الجندر احسن ما تجي افكار، البيرث داي والتايب اوف يوزر. فهون انا من كل هيدا الليست بتهمني شغله وحده اللي هي الايميل اكاونتس. انا حطيت اسود عليهم كرمال شغله بسيطه كتير، انه ما بدي هالانفورميشن تبين، وما بدي كون عم بعمل لينك لحدا بطريقه مش مباشره. وعلى كل حال كل هيدا الديمو اللي حتصير هلا انا اخذت الكونسنت تبع الشخص، هو وافق على هيدا الموضوع، وبدي اتشكرها كتير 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 على الثقه اللي اعطتني اياها لاقدر اعمل هيدا الفيديو وفيدكم وشارككم التجربه. فانا كل هالايميل اخذتهم وحطيتهم بتي اكس تي فايل. يوجولي فينا نجربهم وحده وحده، بس لانه عندي تقريبا 1249 ايميل رح يكونوا وقت كتير طويل، فرح استعمل ويب سايت فينا نشتري كريدتس فيه، وهو بيعملنا فيريفيكيشن اذا هيدا الايميل افيلبل او منه افيلبل. رح بلش بالبروسس وبشوفكم بعد شوي. 2000 years later. واخيرا خلصنا، وصلنا لهون. عملنا فيريفيكيشن للايميل ليست اللي طلعته انا من الفيسبوك. عندي 1149 اكاونت، اصحابها عم بفوتوا عم بيشيكوا ايميلهم منن اكسبايرد، كله تمام. منهم في 36 اكاونت فيلد، يعني قادر انا فوت على حساباتهم بكل سهولة، و63 شخص عاملين حساباتهم على ايميلز الجامعة. هيدا الشيء اللي انا بشجعه، لانه ايميل الجامعة never gets expired، وبنفس الوقت اذا انسرق دغري فيكم تروحوا على الاي تي ديبارتمنت بالجامعة وتعملوا له ريكفري. فبنصحكم تستعملوا ايميلات الجامعة اذا كانوا @lu.edu او @ub او @liu او @lb، شو ما كانت الحادثة استعملوا ايميلات بتقدروا ترجعوها باي وقت، وهذا شيء كتير مهم. من هون ال 36 اكاونت انا اخترت اكاونت واحد، تواصلت مع الشخص، وراح فرجيكم هلا كيف حقدر فوت على حسابه من دون اي افورت اذا بدكم، وراح خبي الانفورميشن تبع هذا الشخص بس كرمال الميثاقيه والاخلاقيه اللي انا بعتمدها مع العالم واللي هيدي الشانل مبنيه عليها. خلينا نروح. مثل ما انتم هلا شايفين بكل بساطه من ال 36 ايميل نقيت ايميل حكيت مع صاحبه. رح ارجع اعمل هلا انا الايميل من اول وجديد لانه اكسبايرد، ومثل ما انكم شايفين حطيت الباسورد رقم التليفون وكل هالامور. هلا رح احط الايميلز ورقم التليفون ورح نقطش شوي، ما بدي حدا يعرف الايدنتيتي. بشوفكم بعد ثانيتين. A few moments later. مثل ما انتم ملاحظين الايميل اكاونت تبع الفيسبوك اكاونت تبع الصديقه العزيزه اللي سمحت لي اعمل هيدا الشيء صار الي،
فهلا بسهوله كتير كبيره بقدر فوت على الفيسبوك اكاونت تبعها. مثل ما انتم شفتوا هلا انا عملت الايميل اكاونت تبع الفيكتيم، رحت على الفيسبوك عملت ريسيت للباسورد واخذت الكود مثل ما انكم شايفين هون. ما راح فرجيكم لمين الاكاونت لانه هيدا شيء سري، بس برجع بتشكر الشخص اللي قبل معي انه اعمل هيدي الشغله، لانه مش كل يوم بتقول ايه لشخص هاي في يخرق لك الفيسبوك تبعك. فثانك يو كثير لانك ساعدتيني انه انشر الوعي. وبنفس الوقت هلا حنوصل لاهم بارت بهذا الفيديو واللي هو كيف تحموا حالكم. لحتى فرجيكم كيف تحموا حالكم عملت فيسبوك اكاونت، حطيت فيه شويه انفورميشن، ومن هون وبنريح بدي اياكم تعملوا مثل ما انا عم بعمل لتمنعوا اي شخص يستعمل هيدي الطريقه اللي انا اكتشفتها لحتى يأذيكم او يفوت على حياتكم الشخصيه من دون ما تكونوا انتم عارفينين. هيدا الفيسبوك اكاونت وهمي. اول شغله بدكم تفوتوا تعملوها بتفوتوا على البروفايل تبعكم، على الاباوت، contact information and basic info، وفي كرة أرضية حد الاسم هون محطوط عليها public. هيدي دايما بدها تكون only me. ليش؟ لأنه ما بدكن حدا يعرف الإيميل أكاونت تبعكم على الفيسبوك. إذا عملتوا هيدي ستيب الوحيدة طريقتي ما بقى تمشي. ما بقدر أعرف الإيميل تبعكم وما بقدر أعمل تيست إذا الإيميل تبعكم موجود. فأول شغلة بدكم تعملوها هي إنه تعملوا only me هون. الشغلة الثانية، إذا حطينا only me وانتوا الايميل تبعكم ناسيين الباسورد او ناسيينه او ما عارفين شو هو، غيروا الايميل ادرس تبعكم. هيدا شيء كتير اساسي. الايميل ادرس لازم دايما يكون معروف لإلكم، لازم دايما تفوتوا عليه تشوفوا شو عم بصير. هيدا الطريقة الوحيدة اللي ممكن تضمنوا فيها ما حدا يستعمل هيدي الطريقة ضدكم. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى انه تكون هالطريقة خوفتكم لدرجة انه تروحوا تعملوا سبل الوقاية اللي حكيت هون عنها. غيروا ايميلاتكم، غيروا البرايفسي سيتنجز عندكم، ما تخلوا حدا يشوف انفورميشن انتم ما بدكم اياه يشوفها. اهم شيء اذا عندكم اي استفسار او اي سؤال او اي شيء له علاقة بهذا الموضوع انا جاهز. اذا عندكم اي فكرة لفيديو مستقبلي كمان انا جاهز. بتمنى تعملوا شير للفيديو، بتمنى تعملوا سبسكرايب لليوتيوب شانل، وبتمنى من قلبي تكونوا معي بهيدا الرحلة لحتى وعيكم ووعي كتير عالم غيركم على الخطورة اللي ممكن غلطة صغيرة او قلة انتباه تسبب لحياة اي شخص. ثانك يو كتير، بشوفكن بالفيديو الجديد.